السلام عليكم. اليوم إن شاء الله أنا حنحلو التمرين رقم 5 TD1 exercice numéro 5. Un circuit série constitué de deux éléments purs est traversé par un courant I de T égale 4,48 cosinus 200T ناقص 56,6 degrés ampères. Lorsqu'on lui applique une tension V totale de T égale 150 cosinus 200T moins 30 degrés volts. Préciser la nature des éléments du circuit et calculer leur valeur. Alors, في هذا التمرين واش عطاونا لو كورون اي دو تي. هاوليك قالوا لنا هو 4.48 كوسينوس 200 تي ناقص 56.6 درجة أمبير. وعطاونا أيضا في توتال، عطاونا في توتال 150 كوسينوس 200 تي ناقص 30 درجة فولت. وقالوا لنا كاين هنا دو زيليمون وقالوا لنا سيري. واش معناتها سيري؟ لما كي تكون عندنا ان سيركوي سيري معناتها اي دو تي ما يتنقسمش. اي دو تي اللي يكون هنا هو نفسه هنا، هو نفسه هنا، هو نفسه هنا، ويجي هكذا. تصوروا هذا انبوب ماء وهذا الماء. اي دو تي زعما شده التيار هي الماء اللي يجوز هنا هو نفسه هنا، هو نفسه هنا، هو نفسه هنا. تيو نفسه، عندنا تيو كيف هنا هكذا، والماء اللي يجوز هو نفسه ما يتغيرش. وهذه في توتال، وعندنا زد ان وزد دو. قالنا شكون هما؟ دوكا حنا واش نديرو؟ نحلو دائما المعطيات ديالنا. حنا واش عطاونا الاولى؟ قالوا لنا اي دو تي هاي واش تساوي. اذا هذه اي دو تي راهي مكتوبه من الشكل اي ماكسيمال كوسينوس اوميغا دو تي زائد في اي. اذا واش نستخرج؟ اذا باش نخرجوا عندنا اي كومبلكس هي 4.48 على جذر 2. على خاطر هنا عندي اي ماكسيمال، دونك هذه لو موديول تاعها اي افكتيف هذه. والزاويه تاعي هاي الزاويه تاعي، اذا هاي الزاويه هي ناقص، باسكو نديرو هنا زائد وهنا هكذا تولي ناقص 56.6 درجه. هاي ليك خرجناها من هذا الشكل نومبر كومبلكس. في توتال نفس الشيء، في توتال نديرو نفس الشيء، هي مكتوبه من الشكل في توتال ماكسيمال كوسينوس اوميغا دو تي زائد الزاويه تاع في توتال. هذه الزاويه تاع في توتال. اذا نفس الشيء نكتبوها. اذا نحوسوا هذه في افيكاس وهذه الزاويه، ولا هذه لو موديول وهذه الزاويه. اذا لو يو كومبلكس هي يو افيكاس والزاويه تاعها. اذا شحال عندي؟ هي 150 نقسموها على جذر 2 والزاويه تاعنا هنا ناقص 30. دوكا زد واش يساوي؟ زد لامبيدونس، زد لامبيدونس الكليه. دونك لامبيدونس زد الكليه هي في توتال على اي، عندها هذه على هذه. حاجه سهله باسكو راهم مكتوبين على هذا الشكل لا فورم كومبلكس. سهله القسمه يا اخي، درناها ودرسناها شحال من خطره. قلنا كي نكونوا في لا فورم كومبلكس هذه تقسيم هذه والزاويه هذه ناقص الزاويه هذه. اذا دونك جذر 2 يروح مع جذر 2 وهذه تقسيم هذه وهذه الزاويه هذه تقعد هنا نورمال ناقص هذه الزاويه باسكو حنطلعوها للفوق. اذا واش تولي عندي؟ هذه بالتقسيم هذه تعطيني هذا لو موديول والزاويه هي 26.6. اذا هذه لا فورم كومبلكس تاع لامبيدونس زد توتال. دونك لامبيدونس تاعنا باش نجبدوا لي زيليمون لازم نحلوها. كيفاش نحلوها؟ نردوها لا فورم الجبريك. لا فورم الجبريك هي 33.48 كوسينوس الزاويه زائد جي 33.48 سينوس الزاويه.
إذا تحصلوا على 30 زائد جي 15. دونك هاي لا فورم الجبري. عند هنا تساوي هذه وهي نفسها هذه، وشنو كل وحده ولا فورم تاعها. إذا هذه زاد راهي مكتوبة من الشكل ار زائد جي ال اوميغا. نعرفوا بلي زاد هي ار زائد جي ال اوميغا. إذا بالمطابقة واش عندنا؟ ار تساوي 30. القسم الصحيح هو ار، والقسم إيماجينير أو التخيلي هو ال أوميغا. إذا ار تساوي 30 أوم. ال أوميغا مش تساوي 15. إذا منه ال هو يساوي 15 على أوميغا اللي هو 200 ويساوي 0.075 هنري. منين جبدنا هذا ال 200؟ لاحظوا هنا واش قلنا؟ كوسينوس اوميغا دو تي. شكون هو اوميغا دو تي؟ هو 200. هاو 200 منين جبدناه؟ من المعطيات. هاوليك دونك نكتبو 15 على 200 ويساوي 0.075 هنري. إذا لي زيليمون بور ديالنا شكون هما؟ عندي لا ريزيستانس ار ونحسبناها 30 اوم، وعندي لاندكتونس ال هي 0.075 نورمالمون هنا هنري. نكتبو هنا هنري. دوكا نروحو للتمرين رقم 6. تمرين رقم 6 واش يقول لي؟ Une tension sinusoïdale de pulsation 500 radians على الثانية. 500 هذه أوميغا. est appliqué à un circuit série. circuit série راهو سيري ما راهوش باراليل. comportant les éléments suivants. عندنا une résistance هنا R 15 ohm، L يساوي 0.08 هنري، et C يساوي 30 ميكرو فاراد. أول حاجة déterminer l'angle de déphasage entre le courant et la tension ainsi que le sens de ce déphasage. أولا نحوسوا le déphasage entre le courant et la tension. دايما نحطوا البعطيات. على واش قالوا لنا؟ سيركوي سيري. لو كورون يجي هنا يمشي هنا، يجي اللي يمر على ار هو اللي يمر على ال هو اللي يمر على سي، هو نفسه ويجي لهنا. هذه لا طونسيون توتال. عندنا اون ريزيستانس ار 15 اوم، عندنا ال 0.08 هنري، عندي سي يساوي 30 ميكرو فاراد. الوغ واش عندنا؟ عندي U، le nombre complexe U هو le module de U الزاوية في U. عندي le courant I. donc le courant I le nombre complexe تاعها هو le module I على الزاوية في I. عندي Z l'impédance هي عندنا Z le module de l'impédance والزاوية في Z. d'après la loi d'Ohm قانون أوم، هذا قانون أوم في الكهرباء. وش يقول؟ يقولنا باللي لامبيدونس زاد هي لو نومبر كومبلكس. لامبيدونس زاد هي التوتر، هي لا طونسيون، هي التوتر الإجمالي، بس هذه إجمالي إذا هو إجمالي على لو كورون. ويساوي هذا وش يساوي؟ هو U والزاوية في U على لو كورون I الزاوية في I. إذن هو يساوي U على I في U ناقص في I. هذا يطلع للفوق، هذا يطلع للفوق يولي ناقص في I الزاوية. إذن زاد لو نومبر كومبلكس زاد هو لو موديول زاد في لا فورم كومبلكس في زاد. إذن وشن هو؟ alors U على I هو زاد هذا سي لو موديول. دونك زاد لو موديول دو زاد هذايا هو هذا هو U على I لو موديول تاع لامبيدونس في زاد. وش هذه في زاد؟ هي هذه هي في U ناقص في I هو ديالها، هذا هو تاع هذا كاين تساوي.
وفي او ناقص في اي. واش هو في او ناقص في اي؟ هو الديفازاج، هي الزاويه. عندنا الزاويه بين او اي، عندنا زاويه دائما يا اما ينسح يكون اون روتار ولا يكون اون افونس، هذيك نسموها الزاويه بين او اي. هذا هو الديفازاج. في هذا السيركوي ديالي واش عندي هنا زد ايكيفالون. دون نوتر سيركوي واش عندنا ار ال سي. الوغ شكون هو الزد ايكيفالون تاعي؟ هنا هادي زد تولي هنا، كي لي هنا هاي ليك الزد اللي انا نحوسو عليها. زد ايكيفالون مادام اون سيري نكتبو زد ار زد تاع لا ريزيستانس زائد زد ال زائد زد سي، هي مجموع لي زد باسكو رانا سيري. زد ار هو لا ريزيستانس ار، زد ال زائد جي ال اوميغا، زد سي هو واحد على جي سي اوميغا. حنا هاد الجي نحبو نطلعوه للفوق باش نخرجوه كعامل مشترك، يبقى نكتبو ناقص جي. هذا ماشي، هذا محذوف، معناتها هذا طلعناه للفوق هو ناقص جي على سي اوميغا. زد ايكيفالون هي ار زائد جي نخرجوه لبرا الاوميغا ناقص واحد على سي اوميغا، خرجنا كعامل مشترك. اذا هذا هو القسم غيال وهذا القسم ايماجينير. دونك ار واش تساوي؟ ار تساوي ار تساوي 15. الاوميغا عطاوها لنا هي 0.8 هنري. دونك 0.8 هنري في 500. 500 هو اوميغا، هما عطاوه لنا هاوليك. دونك 0.8 في 500 تعطيني 40 اوم. واحد على سي اوميغا هو 1 على 30، هما عطاوه لنا هو 30 ميكرو فاراد. اذا 1 على 30 بيسك ميكرو، دونك في 10 قوة ناقص 6 نحولوه في 500 تعطيني 66.67. اذا نعاودو نقولو لهنا ار نعوضوها هي 15، الاوميغا نعوضوها هي 40، وواحد على سي اوميغا هي 66.67. اذا وتساوي هنا ناقصة، هنا كاين ناقص ماشي زايد، دونك هي 40 ناقص 66.67 وتخرج لي ناقص 26.67. اذا زد ايكيفالون واش يساوي؟ 15 ناقص جي 26.67. دوكا نكتبوها بالطريقه تاع كومبلكس باش نصيبو الزاويه. الوغ زد ايكيفالون واش هو 15 مربع زائد هادي مربع الكل تحت الجذر، تخرج لي 30.6 هنا. والارغيومون دو زد ايكيفالون هو ارك طونجونت القسم التخيلي على القسم الصحيح. دونك ليماجينير على لو ريال. هايليك عندي هذا ليماجينير على لو ريال باش نصيبو لا طونجونت. كي نديرو الارك طونجونت تخرج لي الزاويه، الزاويه هي ناقص 60.65. اذا دونك لو ديفازاج ديالي شكون هو؟ لو ديفازاج ديالي قلنا بلي زاد لو ديفازاج، هذا لو ديفازاج تاع زاد، معناتها راهي مكتوبه زاد ايكيفالون من الشكل زاد في زاد، غير هكذا مكتوبه من الشكل زاد في زاد. واش قلنا في زاد؟ هو في يو ناقص في اي. اذا في زاد هو ناقص يساوي في يو ناقص في اي وتساوي ناقص 60.56 درجة. إذا مادام عندي هنا الناقص، إذا واش نلاحظ؟ في يو ناقص في اي خرجت بالناقص. واش معناتها؟ معناتها لو كورون اي راهو اون افونس على لا طونسيون يو، ولا طونس او نقدروا نقولوا لا طونسيون يو راهي روطار على لو كورون اي. عندنا نقدروا نقولوهم في زوج كيف يا اما هو راهو اون افونس باسكو على خرجت لي هنا بالناقص في يو ناقص في اي خرجت لي بالناقص. اذا لو كورون تاعي راهو يسبق لا طونسيون. دونك le courant est en avance par rapport à la tension, ou la tension نقدر نقولوا راهي روطار على لو كورون. ان شاء الله التمرين كان واضح
وإلى الملتقى إن شاء الله.